طبعا كلكوا عارفيني. أنا أنا الفنانة عبلة كامل، اللي اللي اتقال عليا كلام كتير وكتير وكتير، والناس طلعت عليا كمان إني عندي الكانسر. علشان كده اعتزلت الفن، والحقيقة إني اعتزلت الفن عشان كملوا الفيديو للآخر علشان تعرفوا كل حاجة عني. أنا الفنانة عبلة كامل الشهيرة بفاطمة كشري. النهاردة عيد ميلادي. أنا الفنانة والنجمة الكبيرة والفنانة المبدعة عبلة كامل. اتولدت في 17 سبتمبر سنة 1960، يعني من 63 سنة، وكنت من الفنانات التي قدمت لكم أعمال درامية ورمضانية، أعمال كتيرة لو تذكروها أو تفتكروها. عملت شخصية عفاف في الجزء الثاني من مسلسل الشهد والدموع، وبعدها اتقمصت عدد من الشخصيات محبوبة في عدد من أشهر الأعمال الدرامية. وفي شخصية رؤية البدري في ليالي الحلمية قدمت لتورجن جامد، وتقى في ضمير أبلة حكمت، وشكران في هوانم جارتن سيتي، ونصرة في سلسلة دم. الدور اللي عملت منه أجزاء وأجزاء وتعبت فيه جدا، وكان سبب رئيسي في إني اعتزلت الفن. وطبعا ما تنسوش شخصيتي الشهيرة جدا في فاطمة كشري في مسلسل أنا عايش في جلباب أبي، اللي قدمني فيها المرحوم العملاق نور الشريف. كانت أيقونة في الشخصيات النسائية في الدراما الرمضانية والتلفزيونية. والآخر قلت عليا كلام. والحقيقة دوري في المسلسل ده نقلني نقلة كبيرة، وخلاني واحدة من نجمات الصف الأول في التلفزيون المصري. والعجيب إني جسدت في شخصية الأم لشاب و4 شابات، وكان عندي ساعتها 36 سنة بس، وكنت واحدة من الفنانات القليلة اللي عملت الدور زي دوت، وقمت بأداء أدوار أكبر من عمري الحقيقي. وشاركت في مسلسلات رمضانية أخرى شهيرة، منها المال والبنون، ودموع صاحبة الجلالة، وهارون الرشيد، وامرأة من زمن الحب، وحديث الصباح والمساء. حديث الصباح والمساء اللي كان حاجة عالية. وريا وسكينة طبعا اللي نجح نجاح، والعندليب، وحق مشروع، وهيمة. طبعا الناس قالت عليا اني ممثلة تلقائية وبفتعلش الأداء التمثيلي، بل أنا كنت من ممثلات القليلات اللي بظهر على طبيعتي قدام الكاميرا، وكنت بتمتع بموهبة كبيرة وملامح مصرية أصيلة. وده جعلني وخلاني أدخل قلوبكم، قلوب محبيني، من الباب الواسع، وأبدعت وجدت تجسيد الشخصيات العشوائية والمهمشة بصورة مذهلة بقدر جدت تجسيد الشخصيات الراقية. وانفردت بين زمايلي والممثلات بكوني ما بحطش مكياج، مكنتش بحط مكياج كتير، كنت بقلل كثيرا من استعمال أدوات التجميل. وكمان إني ما كنتش من صحاب الأظافر الطويلة مختلفة الألوان. فأنا فنانة ما كنتش بكلف حد بطبيعتي،
وكنت بمتاز بالبساطة والتواضع، وكنت ممثلة ما بعتمدش في أدائي على جمالي ولا أسلوب الأداء المسرحي والانفعال أو الافتعال. وكمان أنا مكنتش من هواة الظهور في الوسائل الإعلامية بكافة أشكالها. وما تنسوش إني كسرت جميع القوالب المتعارف عليها في نجومية الفنانات، فأنا نجمة بأدائي موهبتي وليس بأي شيء آخر. وأنا من مواليد قرية نكر العنب، مركز إيدي البارود، محافظة البحيرة، في يوم 17 سبتمبر سنة 60. وحصلت على ليسانس آداب قسم مكاتبات سنة 84، وعملت في بداياتي الفنية مع أفضل المخرجين المصريين زي يوسف شاهين في فيلم الوداع يا بونابرت، وبشير الديك في فيلم الطوفان، ورأفت الماهي فيلم للحب قصة أخرى أخيرة، مع محمد صبحي في مسرحية وجهة نظر، ومع اسماعيل عبد الحافظ في مسلسل الشهد والدموع وليالي الحلمية. وكان بداية مسيرتي الفنية بمشاهد معدودة. أصبحت واحدة من نجمات الشباك بجريدة مصر. فعايزة أقول لكم وصلت بعد كل دوت لمرحلة أفلام سيد العاطفي والليمبي وعودة الندلة وكلم ماما، وهي المرحلة اللي جسدت فيها الأدوار الكوميدية الصارخة، واللي تم إني متعتكوا في أدوارها في الأفلام ديت. وكمان بتجدوا فيها إن أنا أصبحت المعادل النسائي لشخصية الليمبي، واستطعت إثبات وجودي وتصدر شباك التذاكر وحققت أعلى إيرادات، وأصبحت نجمة سينمائية من طراز مختلف. فأنا لا أعتمد على أنوثتي أو جمالي، بل ظهرت وأنا برتدي في معظم أعمالي ملابس للمرأة الشعبية المصرية العادية. وعلى صعيد حياتي الشخصية ارتبطت بالزواج من الفنان أحمد كمال، وأنجبت منه ابنتين توأم ولكنهما انفصلا، وقع الطلاق. للأسف انفصلت عنه، وبعد اعتزالي بسنوات طويلة ارتبطت من الفنان محمود الجندي، وبرضو ما كملناش واتطلقنا قبل 2 سنين. وبعد كده ابتعدت منذ سنوات قليلة عن الفن وعن الإعلام، وللأسف اعتزلت الفن.